مهند الورد. فيديو هذا؟ اي فيديو راح تطلع بالفيديو. هيجي انور مؤمن اوي. لا ما يحتاج. حلو حلو الجو حلو. مصطفى رايك شنو بهالازدحام؟ والله رايك شنو؟ ادري شو تصور خشمي. والله تحكي بخشمك. والله نسيت والله. عن هاي من اعمال طلابي. طالب ابراهيم ناظم، رسل جاسم. طبعا ما شاء الله وصلوا المرحلة كلش حلوة. حاليا بس مشاركين بهاللوحات لأن ما قدرنا نوفر مكان وستاندات، فإن شاء الله المعرض القادم هم أسوي لكم فيديو وأنشر لكم إياه. هاي كبداية لهم فقط. اليوم اخسرهم. اخسرهم. شوف هسه وجهه من يقول اخسرهم. ايش قد خسرت؟ 11-0. 11-0. 11-0. 11-0. يوم خميس خليس. ادري حتى هنا شفناكم. حتى برضه جورد خسزين لما هذا هندي ولا بسان. ها؟ هذا صديقنا سهيب فاتح محل جديد. انور بس يلا نسلم. ما لقينا مكان جينا نلعب بلياردو. ها علي تلعب وياي؟ مؤمن تقدر تلعب؟ محمد انت تقدر تلعب؟ شا شوف ايه وزع. كل شيء ما نعرف. ها لاحظوا راس علي وراس محمد. خلصنا عليهم. يواش مصطفى يواش. يلا على البيت على البيت يلا.